لو علي ودي اخش التليفون تحت الطاولة، اصور لكم شي من تحت. تعبالكم احبكم؟ تابعيني وعبالكم احبكم؟ ها؟ لا لا، احبكم. يعني من الصبح لعبان نفس واحد وين ينطر وجهه. يعني طلعت دار استلم حوالي، جوازي ما جايبته، رحت استنسخته، اجيت لقيتهم معزلين. يعني اكبر، يعني هسه شلون؟ استغفرك يا رب. بس بنتظر هيجي ساعة ونص، من الساعة 12 وما بجي. يلا ايش كلمة ايش بعد سمعني صوته. يعني فوق اني ملابسي كنت لابسة سترة، بس شنو؟ رب عيالك، رب عيالك، رب عيالك. على حظي طبعا 270. يمه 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 يمه. والله يا خالة ما ادري شو مطلعش انتي بهالحر هسه، مو هسه احنا كتلنا الحر، انتي شو مطلعش؟ الله يخليك. وجتني الحالة. سنقطين. روحك لا توصل لي، ترى ما شايف قبالي، انا عقلي انا. ابشر بالهده، امورنا الشرده، العاداك شحده، بطن ام الرده، موضوع نسده، ونشيده ونشيده من ندنا. امي تموت، الله يرحمه. تك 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 يما سليمان، تك تك جاسك وين كان؟ تك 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 قاعد على الفيس عم يحكي ويا النسوان. فرحة متت. امورنا الشرده، العاداك شحده، بطن ام الرده، موضوع نسده، ونشيله ونشيله من ندنا. إيه يعني انا طقيت لحد يحكي وياي. What? Oh, photo? Oh, it's okay. Your phone or your phone? Oh. واحد ما أعرفه. Oh, جيجي. Thank you. Welcome, bye. يعني ما هي هاي آثار الشهرة، ما عليكم انتم؟ شنو هذا السلبوح؟ حشرة مضرة. أحد الحشرات المضرة.